المعتمد برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني عادي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني عادي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله برسول الله والبدوي ورجال من بني عربي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي ورجال من بني عربي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله قد بدت بيدي منك أرجو فائدا نبوي ربي إني قد بدت بيدي منك أرجو فائدا نبوي فأجسني أنت معتمدي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني عربي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي ورجال من بني عربي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي قد بدت يدي منك أرجو فائدا مددي ربي إني قد بدت يدي منك أرجو فائدا مددي فأجسني أنت معتمدي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني عربي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني عربي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي. Demikian tadi penampilan dari kami, mohon maaf apabila ada kesalahan dan terima